هيسترها معانا، هيسترها معانا لان مصر محروسه بعين الله. ايوه يا حبايبي، البلد دي محروسه بعين الله، محروسه بعين الله سبحانه وتعالى كما قال سبحان الله العظيم عليه الصلاه والسلام. مصر يا حبايبي هي ام البلاد وغوث العباد وموطن للمجاهدين والعباد. مصر اسمها عباده وخيرها زياده وجنودها ساده. بص بقى، شاء من شاء وابى من ابى. وعلشان خاطر مكانه البلد الكبيره دي الكل عايز يكسب الدوله دي. الجماعه اللي هم قبل 25 يناير، الجماعه الاخوان المسلمين، الناس اللي هم ضحكوا عليهم من بره، قال لك لا احنا لازم نضربهم في بعض، نضرب المصريين في بعض، نضربهم من داخلهم. ما انا لما بقول لك نجح انه يدمرنا. فلما الناس اللي هم دينهم شويه بحجه بقى انه هيبقى له مكان، انه هيبقى عضو في الجماعه، انه هيبقى راجل قيادي، ان انا هنمسكك منصب كذا، ان انا هنعمل لك منصب كذا. ايوه، فالناس اللي هم ثقافتهم على جدهم بلعوا بتوعهم وخدوا فلوس. النهارده ركبوا بقى عربيات وفتحوا بها محلات وبنوا بها عمارات. انا اسفه ان انا نقول ده ثمن البلد اللي هم باعوه، بس هم للاسف ما باعوش البلد، هم باعوا نفسهم للشيطان، باعوا نفسهم وباعوا دينهم واغروهم بان ربنا هو اللي عايز كده وان الدين هو اللي بيقول كده. فسروا لهم القران غلط، فسروا لهم السنه غلط، فبلعوا بتوعهم. فقال لك نضرب دول بدول واحنا نقف نتفرج، ولما تخرب ندخل. ما هم قالوا مصر الجائزه الكبيره بتاعتنا. لكن مصر محفوظه بعين الملك سبحانه وتعالى. سيدنا جبريل عليه السلام بيقول له يا رب ليه كل بلد عليها ملك يحميها لكن مصر ما عليهاش ملك يحميها ليه؟ قال له يا جبريل مصر انا بنحميها بنفسي. انا بقول لكل انسان بيكيد لمصر خلي بالك، مصر ربنا بيحميها بنفسه، وانت عارف كده. عارف ان مصر التاريخ بيقول من ايام الهكسوس للنهارده محدش دخل البلد دي زي ما بيقولوا كده وعمر فيه، لازم يطلع ولازم يطلع مقصود ولازم يطلع الناس كلها تتفرج عليه. ايوه، واحنا شفنا بعينينا لله الحمد. خلي بالكم يا اولاد، مفيش حد يدمر في البلد وهيتنصر. انت طالب في مدرسه، الكرسي ده بتاع المدرسه بتاع الدوله، الكرسي ده هو امانه، الدوله دفعت زي ما بيقولوا كده فيه عشان نعرف نقعد ونتلقى العلم. دمرت الكرسي ده هو ربنا هيدمره. ايوه، تمشي النور والع ويقول لك مش عارف ايه ده مال حكومه هم حرين وقالوا ناس 60 في 70، ربنا هيدمرنا. ايوه، لان ده مال عام. وعلى فكره حرمه المال العام اشد عند الله من حرمه المال الخاص. يعني انا لو دمرت الكرسي ده هو ال100 مليون و10 هيجوا يحاسبوني، اللي هم سكان مصر هيجوا يحاسبوني على ان دمرت الكرسي ده، على ان بعته وكلت ثمنه. انت حرامي كلت مال الدوله. الكلام ده هنتحاسب عليه امام الله. ممكن هنا ما نتحاسبش، يقول لك كله بيخلص مع كله وكله بيخدم كله وكله عارف مصلحه كله وكله بيعمل كده، كله بيعمل كده الا ما رحم ربي. بس ما تزعلش بقى لما تبقى اخرتك الناس كلها تتفرج عليك. واحنا ما شفناش يا اولاد ظالم وربنا نصر، مش ما حصلش. ما شفناش انسان مفتري وربنا نصر، لا ما حصلش. وعلى فكره ومش هيحصل. ربنا قال ايه في القران الكريم على لسان سيدنا موسى عليه السلام للناس اللي هم صاحب الفرع، قال لهم ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب. خلي بالك بقى من القانون اللي ربنا حطه، قال وقد خاب من افترى. بنص القرآن يا كل مفتري افتريت على نفسك، افتريت على اولادك، افتريت على بلدك، لازم هتخيب. ما تقوليش ده كله مش على كده. ويعني المفروض يبقى فيه عين تشوف الناس اللي كانوا قبله وظلموا نفعهم فلحهم، لكن الناس اللي هي كانت محترمه وكانت بتتعامل وما يرضى الله النهارده لها مكان.
اضعف الإيمان